بغيت ندوز ولكن خصنا نطيح. لا كاين حجره الوسط تعبط فوق منها ولكن ما كانش لا عبارة. هذيك هذه اللي تحت هنايا. عرفت. كتير الخال ديالي راه هو تيجرب تما. رشيد الدمياني راه هو الا بان لكم راه هو، راه حتى هو تيجرب، حتى هو ضربت عليه بياسه زوينة. رشيد الدمياني صاحب قناة الدمياني فيشينغ، حتى هو تابوناو عنده ودخلوا عنده، راه عنده les vidéos زوينين. وما تنساوش تابوناو وديروا j'aime الله يخليكم باش تدعمونا وتشجعونا باش نواصلوا ونبوستيو des vidéos زوينين لا يكونوا فيهم معلومات ان شاء الله، والطرق ديال كيفاش كنصيدوا على الدرعي، لا من ناحية spinning ولا surf casting. خليل ومع واحد أو السلام عليكم، مرحبا بكم في القناة عندي. خرجنا اليوم درنا واحد la session ديال spinning، جاب الله واحد البياسه زوينة. الخال ديالي راه مازال تيصيد، ضربات عليه بياسه زوينة ولكن جابتها لعندو طارت منه، ما مكتبش. انا نوريكم البياسه اللي شديت. جينا اليوم تقريبا 8 الصباح، 8:45 كنا في البحر، بقينا كنجربو يلاه قاسنا غير دابا. شحال الساعة ديالها تكون شي الوحدة، سنينا جربنا عليه في الدوران ديال الخويه، سنينا حتى خوا. دابا بدا كيدخل الماء باش عاوتاني بدينا كنجربو عليه، جاب الله هاد البياسه. البرد، الماء سخون زوين، ولكن ما كاينش. يلاه جاب الله هاد البياسه هادي. المهم نتمنوا من الله نشدو شي بياسه اخرى. الخال ديالي تا هو يعاود ديك البياسه اللي مشات ليه. يلا نخليكم الاخوان، الا كانت شي حاجة اخرى راه نوريوها لكم ان شاء الله، نفيلمو لكم la vidéo ديالو. يخرج غيخرج. الله يديه يخرج. لا لا، مسكين سخفان هذا اللي باقي شويه. ديروا فيديو ياك؟ انت يديك كترعد اصاحبي بالبرد. فيديو هذا. اه. تهزوا اصاحبي اش فيديو، بقاو نتوما على الفيديوهات، راه الماء داخل، راه الماء غادي يدخل اصاحبي. عيمين عيمين ياك رشيد؟ عمنا عمنا. الحصيلة ديال اليوم. وقتلتوني بالتصوير هنايا. حصيله ديال اليوم. وما كاينش الدراري، ما كاينش الدراري. اه، مشى لي انا وانتم حقرتوني دابا. الله يرحم. وكنت تا هو برا باركتي. راه في الاخر نقول لكم ما فيلميت والو. الرئيس محمد راه كاعي، مشى ليه واحد. قال واحد كبير مسكين راه كيتفقس دابا كيصور فينا. كيصور فينا وكاعي. الله يجعل البركه، الله يرحم الوالدين. حوت. الرئيس محمد، رئيس الدمياني. مشى لي ديالي انا، قوس علي هذا، ها هو هذا. كنت بعيد انا. واحد ولا قوس علي ديالي. كنت بعيد انا تيقول لي. وهذا تيشوف فيا، انا قوس تيشوف فيا، مشى ليا، عندي ما ندير، راه هادشي اللي عندنا الله. المهم الاخوان، تبارك الله عليكم، ما تنساوش ديروا j'aime و abonner باش تدعمونا ان شاء الله في القناه، ونبداو نزيدوا des vidéos اخرين، يكونوا خرجات اخرين ان شاء الله. يلا السلام عليكم.